وقعت لك حادثه لا قدر الله وبغيتي التعويض ديالك من عند لاسيغونس، كاينين 4 ديال الطرق باش تعوض. 4 اللي نقدروا نقسموهم لجوج ديال الانواع. واحد النوع كتدفع تطلب التعويض ديالك كتاخد فلوس. والنوع الثاني كتوقف معاك لاسيغونس باش تصلح الخسائر اللي عندك في الطوموبيل ديالك او لا في الدراجه ديالك. دونك 4 طرق اللي كاينين. الطريقه الاولانيه هي كتكون في اقل من 48 ساعه من مورا الحادث، وعندك الحق باش تاخد الفلوس باغ فيغمون اولا باغ وسيله ديال ارسال الفلوس في قل من 48 ساعه. خاصك ديكلاري بالحادثه ديالك، يجي الكونستاتور، والكونستاتور هو اللي تيتكلف بالاستيماسيون ديالها، حينتاش كيتبازاو على الكونستا باش كيعطيوك التعويض ديالك. وجينيرالمون كيكون واحد المونطون اللي قليل بارابور لي مونطون ديال الطرق 3 الاخرين. الطريقه الثانيه اللي كاينه هي واحد الوسيط اللي هو تشيكوتو. تشيكوتو كتمشي عندهم من بعد الحادثه، خصك تمشي في اقل من 5 ايام. تمشي لتشيكوتو، كيشوفوا لي ديغا اللي كاينين عندك في الطوموبيل، كيخرجوا لك الشيك في ساعه ونص. المهم كيتونجاجو باش يخرجوا لك واحد الشيك في انفيرون ديال ساعه ونص. دونك الطريقه حتى هي مزيانه، حيت كتمشي كيشوفوا دي زيكسبير تماك لي ديغا اللي عندك، وكيتبازاو على داكشي اللي شافو، كيعطيوك الشيك سور بلاص. كتشد فلوس، كتمشي كتقاد كيف ما بغيتي نتايا الطوموبيله ديالك. دونك بالنسبه لجوج الطرق كتاخد فلوس وكتمشي تكلف نتايا بالاصلاح ديالك. الطريقه الثالثه والطريقه الرابعه كيكون فيها اكثر تدخل في الاصلاح. الطريقه الثالثه هي كراج اغري، كتمشي لواحد المصلح اللي هو اغريي باغ لاسيغونس ديالك. يعني لاسيغونس ديجا هو دافع لاسيغونس، واخد عندهم واحد لاغريمون، بحيث انت منين كتمشي عندهم كتصلح الاضرار اللي عندك في الطوموبيل، وهما لاسيغونس اللي كتكلف نيشان كتعامل مع هاد الكراج. بالنسبه للطريقه الرابعه هي الطريقه ديال ليكسبير، وهي اللي الاغلبيه كيمشيو فيها، واخا هي اغلبيه الناس اللي كنعرف، حيت ما عنديش صراحه دي ستاتيستيك على هادشي، ولكن اغلبيه الناس اللي كنعرف كيمشيو في هاد الطريقه ديال ليكسبير، ساشون كو هي اطول طريقه من ناحيه ديال الاجراءات، وما ماشي براتيك. المهم ماشي براتيك بتاتا. دونك بالنسبه لطريقه ليكسبير كيخصك تعيط على ليكسبير، هادشي من مورا الكونسطا، من مورا الحادثه ديالك. خصك تعيط على ليكسبير، كيخصو يجي يصور الطوموبيل، يشوف لي ديغا اللي كاينين، ومن بعد كتمشي كتعطيهم واحد الدوفي، وداك الدوفي كيتبازا عليه ليكسبير باش كيديرو في الدوسي ديالك، اللي كيعطيك اون بروبوزيسيون كيعطيها لاجونس ديالك، لاسيغونس ديالك. وهذيك هذاك المونطون اللي فيكس عليك ليكسبير هو اللي ما عندكش الحق تفوتو. دونك عندك الحق حتى كيعطيوك الفو فيغ. المهم هاد الاجراءات كياخدو شويه الوقت، كيعطيوك الفو فيغ عليه باش ممكن لك تمشي تصلح الطوموبيله ديالك بداك المونطون اللي عطاوك. ومنين كتصلحها اللي باش كتصاوب لا فاكتور ديالك وكتدفعها لاجونس ديالك ديال لاسيغونس، وكيخص ليكسبير يجي ويتاكد ويشوف وياخد تصاور وعادي كونفيرمي لاسيغونس، عاد لاسيغونس انت. المهم الطريقه الرابعه طويله شويه وماشي براتيك. دونك هذه هي الطريقه الرابعه. دونك فوالا كانوا هادو 4 ديال الطرق باش الا تعرضتي لحادث سير، سواء بالطوموبيل سواء بالدراجه، وكان عندك لاسيغونس، كتبع واحده من هاد 4 ديال الطرق. الا كنت نقدر ننصح بشي طريقه، صراحه من الاحسن الواحد يبعد من الطريقه ديال التعويض السريع، حيت التعويض السريع كيكون المونطون ديالو قليل. مي بالنسبه ليا تشي كوطو مزيانه حيت كيشوفوا الخسائر اللي كاينين، وكيعطيوك كيتبازاو عليهم باش يعطيوك التعويض ديالك. الطرق الاخرين كياخذوا شويه د الوقت. ايوا المهم هادشي اللي كاين، وشكرا.